ولا بدا شوف حنا اللعابه عارفين بما عليهم الضغط لانه المتطلبات ديال حجم الفريق كبيره بزاف، وعارفين بان حتى الخصم ديما كيتسناهم، وعارفين ما اي فريق غادي يرحل عند فريق الوداد ولا غادي يصادف فريق الوداد الا وانه كيوجد هذه المباراه بحال مباراه. حنا عارفين بان سافا با فاسيل، شفتوا بان لا بوسيسيون دو بال تقريبا تاع الوداد، que l'équipe adverse défendait avec un bloc très bas, donc c'est difficile de percer une défense quand elle est soudée. ولكن حنا مولين على المستوى ديال اللعابه ديالنا pour toujours trouver la faille pour pouvoir marquer. شفتوا انه ما ساعدناش لحد في الاول، il y a eu quelques tirs, il y a eu quelques arrêts, il y a eu transversal. جات انه ما شجعناش، ولكن الحمد لله انه بقات الثقه حتى لاخر لحظه، كيف ما ندازو على اخر